السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد وفي موديل جديد بيان سور. اليوم ان شاء الله جيت نقدم لكم موديل ديال لا فيزيك كوانتيك وديال لا ميكانيك كوانتيك. الوغ هذا الموديل هذا هو سامبل، غير كيحتاج واحد شويه ديال الكونسونطراسيون وواحد شويه ديال التركيز. فوالا دونك هو ما فيهش بزاف، دونك هو يستفي بانك تكون مركز فيه، يعني خصك تركز. داكور. هاد لا فيزيك هذا هو واحد العلم ديال الجزيئات، يعني واحد لا سيونس ديال لي بارتيكول. داكور، واحد لا سيونس ديال لي بارتيكول. كيدرس ليا الكومبورتمون ديال الذره، يعني الكومبورتمون كوربيسكولير والكومبورتمون اونديلاتوار. داكور. في لو بروميير شابيتر غنشوفوا واحد كرون بارتي ديال لوبتيك اونديلاتوار. في لا دوزيام شابيتر غنشوفوا ان شاء الله الريلاتيفيتي ريسترينت. وفي لا انسي دو سويت. داكور. في التروازيام شابيتر غنشوفوا الفوندمون د لا فيزيك كوانتيك. دونك انسي دو سويت. الوغ نبداو بالانتروديكسيون. Introduction à la physique quantique. Introduction à la physique quantique. À la physique quantique. À la physique quantique. Voilà. Voilà. Introduction à la physique quantique. نشوفوا واحد الديفينيسيون، يعني واحد الديفينيسيون ديال لا فيزيك. اشنا هو لا فيزيك اون جينيرال؟ كو ديفينيسيون او بيان غنشوفوا واحد لا تيوري كوانتيك. اشنا هي لا تيوري كوانتيك؟ تيوري كوانتيك. تيوري كوانتيك. اشنا هي لا تيوري كوانتيك الدراري؟ لا تيوري كوانتيك تو سامبلومون هي واحد تيوري، هي واحد لا سيونس، يعني واحد تيوري كتدرس لينا الكومبورتمون ديال لي زوبجي فيزيك او نيفو ميكروسكوبيك. يعني كناخذ لي زوبجي فيزيك كندرسهم او نيفو ميكروسكوبيك. هذه هي تيوري كوانتيك. دونك سي ليتود، سي ليتود نكتبوها بالفرنسيه، سي ليتود des objets physiques, d'accord, au niveau microscopique, voilà, au niveau microscopique. Par exemple, l'objet بحالاش par exemple بحال l'atome, électron, photon, bien sûr, photon, et ainsi de suite. Bon, alors ce sont des objets quantiques. Donc ils sont objets quantiques. D'accord, voilà chérie. دابا غنشوفوا في ليتود ديالنا، في لا فيزيك كوانتيك ان شاء الله غادي نحتاجوا روبير سباسيال بليس روبير طومبوريل. نحتاجوا واحد الروبير ديسباس طون، يعني واحد الروبير كنعرفوا حنا الروبير فيه 3 ديمونسيون، ولكن الروبير اللي خدموا به حنا فيه 4 ديمونسيون. الكاتريام كوردوني دي زيد هو لوطون. داكور. يعني روبير سباسيال اللي هو اكس واي زد زائد روبير طومبوريل اللي هو تي. داكور. ندرس الموفمون ديال واحد البارتيكول ou bien واحد الفوتون ou bien واحد الالكترون، غنشوفوا الكومبورتمون ديالو كي داير. داكور. فوالا دونك هذه هي لا تيوري كوانتيك. فوالا هذه هي لا تيوري كوانتيك. خاصكم تعرفوا ثاني الدراري هو انه فاش كنتكلم لكم على بارتيكول، كنتكلم لكم على لا ماتيير. لا بارتيكول هي لا ماتيير، داكور، هي لا ماتيير. داكور. فاش كنتكلم لكم على اوند حيت في ليتود ديالنا غندرسو غير لي زوند الكترومagnétique. داكور. لي زوند الكترومagnétique او او دي، اوند الكترومagnétique. داكور. دونك لوند ملي كتسمع لوند راه هي لينيرجي. داكور، هي لينيرجي. فوالا. داكور. فوالا شباب.
فوالا. دابا غنشوفوا لي غرون فيزيسيان كي ماركي ليستوار، يعني العلماء الكبار اللي لاحظوا لنا هاد ليستوار هادي واللي تبعوا لنا هاد ليستوار من الاصل ديالها حتى النهايه ديالها. دابا لي غرون فيزيسيان كي ماركي ليستوار، نمسح على باش نكتب لي غرون فيزيسيان كي ماركي ليستوار. Les grands physiciens qui marquent l'histoire. شنو هما؟ فوالا الشباب نتوما هذا غير سؤال ثقافي، نتوما تقريبا تكونوا ديجا عارفينو، دونك هذا غير سؤال ثقافي. باغ اكزومبل اللي غندرسو حنايا كاين باغ اكزومبل تيبرو par exemple Nord Kelvin, allez trouver la thermodynamique physique, Kelvin, Stokes bien sûr, Kelvin Stokes, pardon, عندرسو كذلك مثال دي بروغلي، لويس دي بروغلي، par exemple Einstein. Enfin ندرسو ان شاء الله Schrödinger, l'équation de Schrödinger et ainsi de suite. Schrödinger. Voilà, هادو هما les grands physiciens qui marquent هاد l'histoire. D'abord ندوزو le rayonnement électromagnétique, les ondes électromagnétiques. On dirait d'abord l'interaction rayonnement-matière. Rayonnement-matière. D'abord on dirait le rayonnement. Voilà, je trouve le rayonnement. Le rayonnement هو الإشعاع باللغة العربية. نتكلموا على l'onde électromagnétique. OED. L'onde électromagnétique. Onde électromagnétique. هي الموجة الكهرومغناطيسية. كيف ما كتعرفوا أنه الموجة الكهرومغناطيسية هي اللي كتنقل لنا المعلومة، هي ترونسفير كتعتبر واحد سيبور ديال لانفورماسيون. يعني فاش كنتكلم معكم كيوصلكم لانفورماسيون كتوصلكم واحد لوند الكترومagnétique. هاد لوند الكترومagnétique سو كاركتيزي بار لونغور دوند، تميز ديال واحد لونغور دوند او الموجة لامدا. داكور كوم ديفينيسيون لونغور دوند، لامدا هي لونغور دوند. La définition de la distance parcourue par l'onde en une période. Il y a la distance, donc lambda, ou la distance parcourue par l'onde en une période. D'accord? Il y a la distance parcourue par l'onde en une période. كيفاش؟ شوف معايا مزيان. هنا عندك باغ اكزومبل عندك واحد لوند الكترومagnétique، واحد الموجه كهرومغناطيسيه. فوالا هنا البيريود. شنو هو البيريود؟ البيريود هو هذا، هي المسافه ما بين جوج ديال القيم. يعني كناخذ هاد القيمه اللي هنا وهاد القيمه اللي هنا، دونك لا ديستونس اللي بيناتهم كنسميها انا البيريود. داكور كنسميها انا البيريود اللي هي دي. داكور فوالا. دونك هاد البيريود، هاد لا ديستونس باركوري بار l'onde en une période, donc هذا هو البيريود. داكور هذا هو البيريود دي. دونك هاد لا ديستونس هادي كنسميها انا لامدا، هي لونغور دوند. داكور هي لونغور دوند. كوم ديفينيسيون هاد لونغور دوند عندها واحد اكسبرسيون ماتيماتيك. لونغور دوند هو لامدا كيساوي لا سيليريتي فوا تي. دونك سي هي لا سيليريتي ديال لا لوميير ديال لوند الكترومagnétique. شوف فاش كنتكلم على لوند الكترومagnétique كنتكلم على لا سيليريتي. فاش كنتكلم على لا لوميير كنتكلم على لا فيتيس ديال لا لوميير اللي هي سي. هي ميم شوز ولكن
اسماء كنقولوا لا سيلاريتي pour les fonctions pour les ondes électromagnétiques. Donc c'est معروفة la célérité de la lumière هي la célérité تقريبا هي 3,00 ودي صار puissance 8 متر par seconde. Voilà, c'est la célérité de l'onde électromagnétique. Voilà, donc il y a la célérité, le جداء ديالها فاش في البيريود. D'accord? Ou bien البيريود شوف نقدروا البيريود هو l'inverse ديال الفريكونس هو 1 sur f. ولكن f بالنسبة للفيزيك حنا في الفيزيك كوانتيك كنتكلموا على الني. ني هو الفريكونس. D'accord? كنتكلموا على ني. ني هو الفريكونس ديال لوند électromagnétique. D'accord? T هو 1 sur nu و l'inverse ديال الفريكونس 1 sur nu. Alors باش نعوض هنا دونك كتلقاوها هي 6 sur nu. 6 sur nu. D'accord? Donc lambda est 6 sur nu. Voilà, il faut connaître cette relation parfaite. D'accord? Voilà.